اليوم غادي نوري لكم كيفاش ديروا مملحات البطاطا والدجاج. مملحات يجوا بزاف شابين لشهر رمضان وثاني للمناسبات. عندنا زوج حبات بطاطا نديروهم شوية ملح ونخلوهم يغلو، ومن بعد نديروهم 3 حبات فرماج وشوية ملح الا كان خصهم، وشوية حرور وشوية كركم، ونزيدوا مغرف دهان، وغادي نمرسهم كيما راكم تشوفوا بالفرشيطه ولا عندكم هادي نخدموا بهادي خير، ونخلوهم يبردوا كيما راكم تشوفوا. من بعد غادي نزيدو عليهم الدجاج. هنا الدجاج طيبته غير في الماء والبصل، من بعد فتته ولا قلوه كيما تبغوا. نزيدو شوية تاني حرور حبه الكحله وشوية ملح، لا كنتو ملحين الدجاج ما تزيدوش. شوية chapelure، درت واحد 2 مغارف chapelure. هنا غادي نخدم فرماج تاع الساندويتش، لا بغيتو ديروا فرماج تاع ال portion. وهنايا كيما راكم شوفوا درتهم boulettes فيهم 30 غرام، ودخلت هذاك الفرماج ولويت وكورتهم. من بعد نخلوهم في الفريجيدير يريحوا باش يبردوا غاية. درتهم في الفرينة والبيض و la chapelure كيما راكم تشوفوا، وتخلوهم في تقدروا تخدموهم تخلوهم في الفريجيدير ولا تخلوهم يريحوا، من بعد ديروهم البيض و la chapelure وتقلوهم وتقدموهم كيما راكم تشوفوا.